لا نقولها اللي قبل match décisif، انه وقت سليم الرياحي، وكان يقولوا ما يحبوا يكذبوني، مصطفى الوحيشي هو ال manager général وقتها، عاونوا جرجيس معناها une prime conséquente باش يشدوا l'Étoile. نلعبوا contre l'Étoile في جرجيس، on a fait un match exceptionnel، عملنا 1-1، تعطات prime pour le résultat معناها positif، فهمت؟ هذه ما قلتهاش قبل. هذه قلتها توا، 200 000 دينار تعطات وقتها، وكان منصر ولا كان سليم رياحي ولا يقولوا le contraire معناها. donc ومن بعد سليم الرياحي جا لجرجيس على اساس انه باش يدخل في شراكة هو مع l'hôtel، مع مولدي عبيش وقتها et cetera، على اوتيل انا شنو، فهمت؟ وبدات التخميم، بدات التحضير نتاع شنو هو الماتش، خاطر le dernier match احنا ال Club. انا وقتها بكل تلقائية قلت راني انا وملاعبيتي ضامن الميثاق الرياضي، et je le dirai غدوه وبعد غدوه. وانا لعبت ضد جرجيس il y a 2 semaines مع مستير وعملت match nul في جرجيس، وانا لعبت contre بن قردان الجمعة اللي فاتت، وميثاق الرياضي بالنسبة لي معناها c'est sacré. donc انا قلت اللي انا راني ضامن انا واللاعبين نتاعي. يهز تليفون الرئيس يقول لي: انت يا اخي وحدك ضامن الميثاق الرياضي؟ قلت له: نتكلم عن نفسي انا، ما نتكلمش على حتى حد. قال لي: مالك على ذمه نفسك. ووقعت اقالتي. نتائج مباريات. لا، انا هذه انا قلت لك، انا تعرف قداش زفرت؟ يمكن اربع ماتشات معناها l'Espérance. اذا كان ثم واحد ظلم l'Espérance ما خسرتش، ربحت. اذا كان واحد ظلم l'Espérance ودخلتها، فهمني، معناها خرجتها plutôt من التاريخ، هو انا اللي، فهمني، معناها ماركيت هي اربعة بونتو contre le Club وماركيت الخامس وانا نحيته. معناها كانت، فهمني، لتوا معناها لليوم الناس الكل، فهمني، معناها إيه، باش تربحهم، باش تدخلهم التاريخ. ايش نقول لك نوفل؟ اكبر الداعمين والمساندين لعبد السلام اليوسفي. انا من النادي الافريقي، وهذا الخلط. شوف اين تدخلت الجامعة التونسية لكرة القدم ماديا ورياضيا واداريا. ماديا تدخلت وقت النادي الافريقي كان باش يخصم منه قريب 20 نقطة في ملفات في الفيفا. عملنا تسبقه وصلت قريب 5 مليون دينار للنادي الافريقي باش ما ينقصلوش تقريبا 20 نقطه. يا اخي، انا نحيت هذا التدخل تاع الجامعه، منعنا النادي الافريقي من 20 نقطة ولا منعنا عبد السلام يوسف؟ اثنين، في قبل 30 سبتمبر 2019 كان باش يصدر قرار من الاتحاد الدولي قاسي جدا، لانه تراكمت الديون، ربما كان حتى à part خصمان النقاط ثم ينجم يوصل لل ligne اللي بعدها، l'alinéa اللي بعدها في القانون، يجب يصير حتى اسقاط مباشره. دعيت انا بشكل مباشر بصفتي كرئيس مكتب جامعي، حضروا معي الاخوان في المكتب الجامعي، الى اجتماع عاجل، وحضروا فيه برشا من مسؤولي السابقين والحاليين للنادي الافريقي، وتحل compte FTF litige CA، وبارك الله فيه الجمهور. الجمهور كانت من عندنا، ولكن عمل حاجة extraordinaire الجمهور، و6 مليار دوات هذوك. اذا كان انا كي سبقنا الفلوس سبقناها من عبد السلام اليونسي، معناها حتى الجمهور كي سبق 6 مليار دوات سبقها لعبد السلام اليونسي. النادي الافريقي. النادي الافريقي. donc حتى نحن تدخلنا وقتها راهو النادي الافريقي. اليوم الناس قاعد، انا المشكل اليوم النادي الافريقي متغشش. كرة اثر فضولنا على الاخر، à part المنتخب الوطني جمعية جربه، شكون جمعية السيد؟ الناس الكل تعرفني، انا ولد Club Africain. رئيس الترجي السيد حمدي المدب، نذكر ونسلم عليه ونذكره بالخير، كان لي نحبوا نعملوا، وانا وزير املاك دوله، نحبوا نعملوا terrain كبير للترجي. ملعب خاص بالترجي، صحيح. قلت على شرط نعطيكم انتم ال Club، اما انت وحدك برك لا. قلت لي علاش؟ قلت له خاطر انا نحب ال Club ونحب لها الخير. وانا النادي الافريقي رئيس الجامعة منعها ثلاثة مرات من ستة بونت، من خصم ستة نقاط، باش نسمي خلي يقولوا حمله رئيس الحكومة معناتها منعنا بعلاقاته بتليفون للفنتينو ومنعنا مرتين من ستة نقاط. رئيس النادي ما نحكيش عليه، لانه سيدي السيد هذايا تبارك الله تاريخه في النادي. الافريقي ريتها وديع الجري، بربي ما تكلمش، اسكت وديع، شي عمل لنا شي، بربي ما تعملش مشاكل، بربي مش تتكلموا في وديع. بس شنو هذا الحالة؟ الافريقي سمعتها الكبيرة ولات مرهونه في يد وديع الجري. شكون اللي يقول الكلام هذا؟ لا، مديرنا نتاعنا. هذا قالوا لك لك انت؟ اه. ايش قالوا لك؟ اه، يقول لك ما تكلمش وديع وما تثبتش، بربي خليك هيك ورا لنا جو، وديع قاعد يعاون فينا. الا والرئاسه تتدخل، الرئاسة وزيد يعطي الاذن للشركات باش يعاونوا النادي الافريقي. النادي الافريقي فريق كبير واقوى من الشيء هذايا، والنوادي الكل، quel que soit le nom du club، اقوى من الكلام الاشخاص. بقى اللي نحب نقوله، الكلام اللي قالوا الملاعبي ما قالوش من راسه، هذا شيء صحيح. نحن ايش قلنا سيدي؟ كان عنده الادلة اللي قدمها. لا لا. هذا الكلام. الادله، الكلام افهموا مليح. الكلام هذايا قالوا معز مزالي للملاعبيه وقت اللي عملوا grève وجاوا غدوه يترناو، طلبوا فلوسهم الملاعبيه. قال لهم الفلوس اللي عنا، هذايا ما قالته الملاعبيه، الفلوس اللي عنا شرينا لكم بهم الحكام. دايما متعودة دايما. لا، فهمت، وخسرناه الطرح هذه. فما des joueurs بايعين الماتش لل club. وقتها فما. في ودي كيفاش تحكي انت يا وادي خليها. يا عرضوا عليك رشوة يا توما؟ لا، انا عرضوا عليه وربي يخلص عليه وربي يفرج عليه تو ويعرف تروح ال club وقفصه وعملنا 0. شكون؟ ما ربي يفرج عليه هو ويخرج سلامات. سي عماد يعرف match ال club وقفصه. عماد طرابلسي. اي، يعرف match ال club وقفصه في قفصه تروح championnat. انت عماد طرابلسي عرض عليك انت رشوة وانت تلعب في قوة في في قفصه. قفصه وعملنا 0-0 ونحينا ال club championnat. كيفاش اتصل بيك؟ كيفاش؟ كلمني وسي فريد بالقاسم في باله كل شيء وكلم. قبل في التاريخ النجم الساحلي هدا des titres للنادي الافريقي والنادي الافريقي هدا des titres للنجم الساحلي. نذكر اني صغير وديما نحكيها مع لطفي المحايسي، بالمناسبة تحية تحية ليك. لطفي المحايسي. مرة في سوسة وقت النجم الساحلي مطالب باش ينتصر يهز بطوله، اللعبة تلعب شد كورة بيده في 16 متر باش l'Étoile خذت بلانتي هزت بها ال championnat معناتها. دايما متعودة دايما. لا.